بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم. يخبر سبحانه وتعالى عن هؤلاء المكذبين بالبعث القائلين لرسولهم صلى الله عليه وسلم إنه شاعر مجنون، أن الله تبارك وتعالى سيلقيهم العذاب هم والذين أضلوهم من الجن. وأخبرنا سبحانه وتعالى عن مقالتهم بعضهم لبعض هؤلاء المجرمون وهم في النار، الإنس الذين ضلوا والجن الذين أضلوهم. قال جل وعلا: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا أي الإنس لهم إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين فيرد عليهم أولئك فيقولون بل كنتم قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إلا إنا لذائقون. يعني أصبح قول ربنا علينا حقا في أن نذوق وإياكم النار، كما قال الله تبارك وتعالى لإبليس: فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قالوا فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين. هذا عملنا وشغلنا، وهذا الذي أخذوه على أنفسهم، والذي أقسم إبليس بالله أنه لا بد أن يفعل. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قالوا فأغويناكم إنا كنا غاوين. قال جل وعلا: فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. هم والذين أضلوهم مشتركون في العذاب. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنا كهذا الفعل نفعل بالمجرمين، الضال ومن أضله والضلال بعضهم مع بعض في النار عياذا بالله. لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. ثم بين الله تبارك وتعالى إجرامهم وكيف أنهم تركوا الإله الواحد الذي لا إله إلا هو رب السماوات والأرض واتخذوا هذه الآلهة البائسة يدعونها من دون الله. قال إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون عن الرب الإله سبحانه وتعالى ويقولون إنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون. سؤال مستعظمين ومستكبرين، هو كيف نترك آلهتنا التي نقدسها ونعبدها وكان يعبدها آباؤنا لشاعر مجنون؟ يعنون النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. قال جل وعلا: بل جاء بالحق وصدق المرسلين. فهو رسول من الله تبارك وتعالى جاء يصدق المرسلين فيما قالوا فيه عن الله تبارك وتعالى، فإن كل الرسل دعوتهم واحدة إلى عبادة الله وحده لا شريك له.
ثم قال جل وعلا إنكم لذائق العذاب الأليم. إنكم أيها المكذبون لذائق العذاب الأليم مقاسوه وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. يعني لا يجزيكم الله تبارك وتعالى إلا بأعمالكم، هذا عملكم وهو يستحق. كفركم بالله تبارك وتعالى، ترككم عبادة الإله الواحد الذي لا إله إلا هو، وعبادتكم هذه الآلهة التي لا تنفع ولا تضر، التي لا يدعو إلى عبادتها أي عقل ولا أي فهم ولا أي فكر إنه يدعو إليه، ليس إلا الاستكبار والعناد والضلال والطمس، وأن تساقوا هذا السوق إلى عبادة ما لا ينفعكم ولا يضركم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. ثم قال جل وعلا إلا عباد الله المخلصين، يعني استثناء هنا، إلا عباد الله المخلصين، عباد الله الذين الله تبارك وتعالى استخلصهم ويعني خلصهم من أن يعبدوا غيره سبحانه وتعالى. نفس المقالة كما قال الله تبارك وتعالى لإبليس إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين، فالذي يتبعك من الغاوين أنت وإياهم في النار، ولكن عباد الله الذين خلصهم وعبدوه وحده لا شريك له وحماهم من هذا الشيطان، فهؤلاء لهم شأن آخر. إلا عباد الله المخلصين الذين خلصهم الله تبارك وتعالى من هذا الشرك والكفر إليه سبحانه وتعالى، أولئك إشارة بهم لهم رزق معلوم، رزق من الله تبارك وتعالى، طعام وشراب ولباس ومتاع، رزق لكنه معلوم عند الله تبارك وتعالى، قد أعلمنا الله تبارك وتعالى به وقد أخبر به، وهو رزق الجنة، رزق معلوم. إيش هذا الرزق؟ قال فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم. هذا رزقهم المعلوم الذي معلوم حق، وأعلم الله تبارك وتعالى به عباده وأخبرهم به سبحانه وتعالى. فواكه من كل الأصناف والأشكال، من كل فاكهة زوجان يقول الله تبارك وتعالى. وهذه الفواكه، هذا الطعام، الثمار التي تفكه بها، لأنها تدخل السرور والفرح والبهجة على القلب بجمالها، برائحتها الطيبة، بطعومها يعني المختلفة. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. فهي فواكه، هذا طعام يتفكه به الإنسان، وذلك من تنوعه وتلونه ومن يعني بهجته التي تدخل السرور على القلب، ومن روائعه الزكية، رائحة هذه غير رائحة هذا غير رائحة هذا. فواكه وهم مكرمون، والحال أنهم مكرمون إكرام من الله تبارك وتعالى ذي الجلال والإكرام. وإكرام الله تبارك وتعالى يكرمهم ملائكة تكرمهم فتسلم عليهم، كما قال تبارك وتعالى والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. فالكل هنا هم في محل التكريم، وهو محل يعني النفاسة والعناية والإتحاف من الرب سبحانه وتعالى ومن ملائكته الذين يحفونهم ويعني يبشرونهم ويسرونهم بما يسرونهم به، ويكونون في استقبالهم وفي العناية بهم والرفادة بهم. وهم مكرمون في جنات النعيم، جنات بساتين النعيم الذي يعني يتنعم فيها من يدخلها بكل أنواع النعيم، بكل أنواع النعيم، هواؤها، ماؤها، ثمارها، دورها، قصورها، نساؤها، لباسها، حبورها، كل أنواع النعيم مما يخطر يعني بالبال ومما لا يخطر بالبال. أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، على سرر متقابلين. سرر جمع سرير، متقابلين يعني أنهم أهل الجنة متحابون ويجلسون على سرر في مجالسهم متقابلين، يقابل بعضهم بعضا، وهذا إقبال بعضهم على بعض ليستمع بعضهم بعض ويستأنس يعني بعضهم بحديث بعض، فليس بينهم تدابر لا في المجالس ولا في يعني غير المجالس يتدابرون، بمعنى أنه متساخطين فيهم غيبة أو فيهم نميمة أو فيهم حقد لبعضهم، بل إن الله تبارك وتعالى طهر قلوبهم في بعضهم لبعض من كل شيء، كما أخبر سبحانه وتعالى أنهم إخوانا على سرر متقابلين.
ما الأخوة الكاملة فيهم، وأنه لا يعني حزن ولا مشاحة ولا تشاحن بين اثنين منهم. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. قال على سرر متقابلين في مجالسهم يطاف عليهم بكأس من معين، أصل الخمر، من معين الخمر بكأس، كؤوس الخمر، كؤوس الشراب، يطاف عليهم، تطوف عليهم الطواف اللي هو يعني الدوران، يعني تدور عليهم كؤوس الخمر اللي هي الخمر معين الخمر. والذي يطوف عليهم بهذا هم كما قال جل وعلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين بيضاء، خمر بيضاء، هذا لونها، لذة للشاربين، يعني إذا شربها فيلتذ بشرابها. فهذا أول صفة من صفاتها، أنها تخالف هذه الخمر الدنيوية من صفات كثيرة. أولا في اللون، ثم في الطعم، فإن طعم خمر الدنيا طعم لاذع، وشدة الخمورة فيها كريهة الرائحة. أما هذه ثم في شربها يتغصصها، ولذلك لا بد أن يكون هناك ما يسيغها به من هذه الأشياء الأخرى التي يأكلها ليسيغ بها الخمر. أما هذه لا، هذه بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول. الغول هو هذه المادة الكحول، هذه المادة التي تغتال العقل وتغطيه، لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون، يعني أنه لا ينزف عنها، بمعنى أنه لا يبعد عنها، لأنه خلاص اكتفى بما شربه وأدخم وبلغ به الشراب هذا الحد، كخمر الدنيا التي له حد في شربها. ممكن يشرب له قارورة خمر في هذه الدنيا، لكن خلاص يسكر وينتهي الأمر. أما هذا لا، مهما شرب منها فإنه يشرب منها ملتذا بها ولا ينزف عنها، بمعنى أنه يبعد عنها وتبعده يعني نفسه، أنه خلاص تقف ولا تشتهيها، لا، بل هو في التذاذ دائم بشربها. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وفي الآية الأخرى ولا هم عنها ينزفون بمعنى أنهم يخرجون ما يشربونه. فإن شارب الخمر في الدنيا إذا أكثر من الشراب يتقيأ بعد ذلك ما شربه، فهذا لا يتقيأ ما شربه لكثرة الشراب ولا يمل يعني من كثرة الشراب، فإنه لا ينزف عنها ولا يبعد عنها، فمهما شرب منها فهو في التذاذ، وكذلك لا يحتاجه، ليس هناك امتلاء للبطن ليخرجه منها. وهذا قمة الهادي، خمر ويطاف عليهم بها، لا تنقص عندهم، ليس في هذا الذي يغتاله العقل، بل يبقى في لذة ونشوة ولا يضيع عقله معها. يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وعندهم قاصرات الطرف عين، عندهم يعني عند أهل الجنة قاصرات الطرف عين. وهنا وصف الله تبارك وتعالى نساء أهل الجنة بأنهم قاصرات الطرف، الطرف العين، طرفها مقصور على زوجها، وذلك أنهن بيض كأنهن بيض مكنون مصون في قصرها، في خيمتها، في دارها، مقصورة على زوجها، وليست كما الشأن في أهل الشراب التي تأتيهم القينة فتطوف عليهم جميعا، وهي يعني في محل نظر الجميع واستمتاع الجميع بالنظر واللمس والتقبيل من هذا الحال المزري والقذر الذي عليه استمتاع أهل الدنيا. لا، بل الله تبارك وتعالى جعل متعة أهل الجنة تختلف عن هؤلاء في هذا. فإن هؤلاء عندهم أي في قصورهم وفي خيامهم وفي دورهم قاصرات الطرف، حوريات، طرفها مقصور فقط على زوجها، لا ترى يعني حبا لها وأملا لها
سعادة لها إلا زوجها. وعندهم عند كل منهم قاصرات الطرف عين، عين جمع عيناء، والعيناء التي هي كبيرة العين. وهذا جمال، هذا هنا وصف الله تبارك وتعالى نساء الجنة بوصفين عظيمين: أنها قاصرة الطرف يعني على زوجها، لا مطمع لها في غير هذا الزوج ولا أمل لها في غيره، وهذا قمة الكمال. لو كان في نساء الدنيا فإن قمة الكمال في امرأة في الدنيا أنها مقصورة على زوجها ولا تتطلع إلى غيره، وهذا هو عندها منتهى يعني الإرادة ومنتهى اللذة والنشوة، لذتها ونشوتها وحبها هو هذا فقط ولا تنظر إلى غيره. أما إذا كانت امرأة مهما كانت يعني من أجمل النساء في الدنيا ولكنها تتطلع إلى غير الزوج، تبقى هنا غصة يعني في الحلق. فنساء أهل الجنة أولا قاصرات الطرف، ثم وصف الله تبارك وتعالى بأنهن عين، كل منها عيناء، عين، وهذا جمال العيون هو قمة الجمال في المرأة. ثم قال جل وعلا: كأنهن بيض مكنون. هذا الوصف الآخر، كأنهن يعني في قصورهن وفي دورهن وفي خيامهن للمؤمن كأنهن بيض مكنون. البيض المكنون بيض الطائر في عشه، فإنه يكنه من كل أحد إنه يمر عليه، يخفيه ويخبئه ويكنه عن الجميع ويخفيه، مثل ما يخبئ الطائر بيضه، بيض مكنون. فهذه امرأة الجنة درة في صدفتها، خيمتها هي درة فيها فقط، ليست امرأة كنساء الدنيا هبهن جميلات، ولكنهن سافرات سائحات في الأسواق ومختلطات بصنوف الرجال. امرأة على هذا النحو قذرة حقيرة، الاستمتاع بها لا شك أنه استمتاع قذر حقير، لكن الله تبارك وتعالى يخبر بأن استمتاع أهل الجنة بزوجاتهم أعلى أنواع هذا الاستمتاع، وهن أولا كل زوجة مقصورة على زوجها، ثم ليس قصرا بقفل وإغلاق، وإنما بخلق وقلب مقصور وعين مقصورة هي على هذا الزوج، لا ترى في الوجود عندها أفضل منه ولا أحسن منه، ولا تتطلع بتاتا إلى غيره، ولا تنتظر أن يموت حتى تتزوج غيره، أو أن يطلقها حتى تفارقه، أو أن هناك يعني حبا لها غير هذا الحب لها، بل هي مقصورة على هذا. ثم هن في بيوت المؤمن لا يبرحنه، كأنهن بيض مكنون في أماكنهن، كما في الحديث: إن للمؤمن في الجنة خيمة من لؤلؤة واحدة. له خيمة، هذه الخيمة غير القصر اللي هي أقل من القصر، من لؤلؤة واحدة، طولها في السماء 70 ميلا في السماء، 70 ميل في السماء. الميل هو 1700 متر وكسورة، و 1670 متر في السماء، 70 ميل في السماء. للمؤمن فيها أهلون في جنباتها لا يرى بعضهم بعضا، هذه الخيمة، فكيف بالقصور؟ فأهل الجنة عندهم زوجاتهم في قصورهم، كما قال الله تبارك وتعالى في وصف الطبقة العليا من أهل الجنة، قال: وعندهم قاصرات الطرف عين. عندهم قاصرات الطرف، ما طرفها لا هديت، عين، كأنهن الياقوت والمرجان. وصفهن بأنهن في خلقهن كأنهن الياقوت في صفائه والمرجان، كما قال النبي صلوات الله والسلام عليه: يرى مخ عظامها من وراء اللحم والعظم، فيرى مخ العظام، فإنها مثل البلورة الشفافة. وقال: حور مقصورات في الخيام. هذا بالنسبة للطبقة الثانية من أهل الجنة، المتاع الثاني، قال: حور مقصورات في الخيام، أي أنها يعني هي في هذه الخيمة لا تتعدها، فليست خارجة إلى سوق، وليست خارجة إلى عمل وإلى شغل، وإنما هي مقصورة في الخيام. والخيام ليست خيام الخيش والقطن التي
يصنعها الإنسان أو نحو ذلك، ولكنها خيام اللؤلؤ. قال جل وعلا: كأنهن، وصف الله تبارك وتعالى نساء أهل الجنة في قصرهن كل زوجات على زوجهن فقط، وليست متعرضات للابتذال عند غيرهم من الأزواج. قال: كأنهن بيض مكنون في صفائهن. أولا تشبه البيض في صفاء الأجزام، وكذلك في أنهن مكنونات غير متبذلات ومتبرجات وخارجات وداخلات. ثم قال جل وعلا: فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. وهم على هذه الحالة وهم جالسون يعني على أسرتهم الموضونة من الذهب، على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين، أهل يعني الجنة هذا الرجال. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. بعض أهل الجنة في ديته يتكلم مع خلانه وأصدقائه وأحبائه في الجنة. قال قائل منهم: إني كان لي قرين مقارن. هذا من الجن موسوس له يقول: أئنك لمن المصدقين. يعني يقول هذا القرين يوسوس لي، كان في الدنيا يوسوس لي ويقول: أئنك لمن المصدقين. سؤال للاستبعاد والاستنكار، يعني هل أنت تصدق هذا الكلام في أننا نبعث ويكون هناك مسؤولية ويكون هناك جنة ويكون هناك نار؟ كيف نخرج من قبورنا بعد أن نكون رميم؟ أئنك لمن المصدقين، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. هذا كلام القرين من الجن الذي يوسوس لهذا الإنسان، يقول له: أئذا متنا، عندما نموت، وكنا ترابا، بعد أن تفنى وتتحول يعني لحومنا وشعورنا وتصبح تراب وتختلط بالتراب، وعظام على هذا النحو البالية الهشة الفانية، أئنا لمدينون، أئنا بعد ذلك نبعث وندان، يعني نحاسب يعني أمام الله تبارك وتعالى، إنا لمدينون. فيقول: أنا كان لي هذا قرين واحد يوسوس لي، شيطاني كان يوسوس لي بهذا الوسواس، وين راح؟ قال: هل أنتم مطلعون معي لنطلع لنرى أي مكان في النار هو وين هو؟ قال: هل أنتم مطلعون؟ قال جل وعلا: فاطلع من مكانه في الجنة إلى النار البعيدة فرآه في سواء الجحيم. أراه الله تبارك وتعالى إياه، أراه في سواء الجحيم في وسط النار. سواء الشيء هو وسطه، كما يقال سواء السبيل يعني وسط الطريق. فرآه في سواء الجحيم، رأى قرينه الذي كان يوسوس له بهذا الوسواس. وكذلك يصدق هذا كذلك أنه له قرين يعني من الإنس، وأنه كان يوسوس له هذا الوسواس وكان يفعل معه فعل الشيطان كما هم شياطين الإنس. يقول: يا رجال، أنت تصدق في يوم قيامة؟ هذا أمر مستبعد. وهذا فكان هذا قرينه أي صديقه المقارن له في هذه الدنيا يوسوس له كذلك، ويدعو إلى الكفر بالله تبارك وتعالى، ويقول له: لا يمكن أن يكون هناك بعث ولا نشور، إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. ثم إنه يطلع، قال: فرآه في سواء الجحيم، رأى قرينه هذا الذي كان يوسوس له ويدعوه إلى الكفر بالله تبارك وتعالى وإلى التكذيب بيوم القيامة في سواء الجحيم في وسط النار. فقامت بينهم هذه بعد ذلك هذه المحادثة. قال أي المؤمن له: تالله إن كدت لتردين. تالله يقسم له بالله أنه يقول له: إن كدت لتردين، يعني ما كان بيني وبين الانزلاق معك إلى الكفر الذي أنت فيه إلا يعني قاربت هذا شيئا قليلا، وكدت أنزلق معك وأصدق بالذي كنت توسوس لي به. قال: تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. لولا نعمة ربي علي بالتصديق والإيمان لكنت من المحضرين معك في العذاب، يعني من الذين يحضرون العذاب معك.
طبعا تبكيت لهذا الذي يعني لقرينه الذي في النار، ثم يعود بعد ذلك إلى يعني إخوانه المؤمنين وهم جالسون في لهوهم وفي في متعتهم وفي شرابهم وفي متاعهم، فيقول لهم: يا جماعة، أفما نحن بميتين؟ صحيح، لأن الحالة التي نحن فيها في الجنة ليس بعدها موت. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى التي متناها ونحن في الدنيا بعد حياتنا الأولى، وما نحن بمعذبين، سنبقى في هذا النعيم المقيم الذي نحن فيه ولا عذاب بعد ذلك. هذا أمر عظيم. إن هذا لهو الفوز العظيم. إن هذا الذي نحن فيه لهو الفوز، وهو حصول المطلوب الأكبر العظيم الذي لا أعظم منه. إن هذا لهو الفوز العظيم. فانظر المآل الذي آل إليه عباد الله تبارك وتعالى المخلصين. قال جل وعلا معقبا على هذا بعد أن نقل لنا سبحانه وتعالى هذه الصورة وكأننا نشاهدها مع هؤلاء المؤمنين الذين يتكلم بعضهم مع بعض، ثم مع كلام هذا المؤمن لقرينه من الجن أو الإنس الذي يخاطبه على هذا النحو. الله تبارك وتعالى نقل إلينا الصورة حية كأننا نشاهدها، ثم قال جل وعلا: لمثل هذا فليعمل العاملون. لمثل هذا المآل والمقام والفوز العظيم فليعمل العاملون، يعني من أراد أن يعمل لينال مطلوبه، ليفوز، لينال الخير كل الخير، هذا الطريق. لمثل هذا فليعمل العاملون، من يريد أن يعمل بالفعل هذا، وذلك أن الناس تعمل، كل الناس يعمل وكل يطلب الخير، لكن يعمل ربما يقضي جهده كله ليبني له بيت، ليكون له أولاد، ليكون له زوجة، ليكون له خلي ما يكون من كل متع هذه الحياة، لكن العمل ليكون له هذا المقام في جنة الله تبارك وتعالى، هذه القصور وهذه الدور وهذا الحور وهذا النعيم المقيم وهذا السرور وهذا الحبور، هذا لا يمكن مقارنته بما يعمل له العاملون. فإن العاملين لهذه الدنيا يعملون، لكن لأمور في النهاية أمور حقيرة صغيرة لا يمكن مقارنتها بهذا الفوز العظيم. فالذي يريد أن يعمل وأن يجد وأن يجتهد وأن يشتغل ليفوز بأعظم مطلوب هو هذا، هو أن يعمل لهذا المقام ليكون في الجنة على هذا النحو. لمثل هذا فليعمل العاملون. ثم عقد الله تبارك وتعالى بعد ذلك مقارنة بين ما فيه هؤلاء المنعمون من أهل الجنة وما فيه أهل النار عياذا بالله، فقال: أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ أذلك، هذا الذي حدث الله تبارك وتعالى عنه مما هو فيه أهل الإيمان، خير النزل، النزل الضيافة، ما يقدم للضيف، الإكرام، الإتحاف، المنزل الذي نزله هؤلاء في الجنة، أم شجرة الزقوم؟ هذا نزل أهل الجحيم عياذا بالله. شجرة سماها الله تبارك وتعالى الزقوم، وهذا يعني الشجرة وصفها الله تبارك وتعالى هذه الشجرة فقال: إنا جعلناها فتنة للظالمين، إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم، طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فهذه هي شجرة الزقوم، الشجرة تخرج في أصل الجحيم في أرض النار السفلى وتتفرع وتكون، فشجرة لكنها تتغذى بالنار وتخرج بالنار، وثمارها هي نابعة من هذه النار، فهذا موضوعا وشكلا أيضا مرعبة. يقول الله تبارك وتعالى: طلعها كأنه رؤوس الشياطين. ثم يقول جل وعلا: فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. لتفصيل هذا الأمر إن شاء الله نعود لنعيش مع هذه الآيات ومع وصف الرب تبارك وتعالى لعذاب أهل النار وللمقارنة التي عقدها الله تبارك وتعالى بين ما فيه أهل الجنة وأهل النار في
الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.